تعرض ل commotion cérébrale في المباراة الاخيرة لفريق الجيش الملكي. الحمد لله بعد الفحص بالاشعه تبين الحمد لله ما كانش شي من اصابه خطيره، كان ارتجاج خفيف في المخ. الحمد لله ان شاء الله يلتحق بالزملاء ديالو يوم غدا ان شاء الله بالتدريب. بالنسبة للساخو كان التواء على مستوى الاربطه ديال الركبة اليمنى ديالو، ما كاين حتى حاجة الحمد لله grave. حتى هو ان شاء الله بالنسبة للقوت هو يلتحق بالتدريب. بالنسبة للعمري حاليا دابا التحق باكاديميه الرجاء، كان حنا معاه حاليا في المرحلة الاخيرة ديال العلاج، مباشرة بعد غيبدا التاهيل الفيزيائي باش ان شاء الله يكون حتى هو واجد مع الفريق ان شاء الله في العودة ديالنا من جنوب افريقيا. ماذا عن الحالة الصحية ديال باقي اللاعبين؟ الحمد لله كان اللاعبين كلهم مزيانين، باستثناء بودال اللي حس في هذا الاسبوع ببعض الالام على مستوى الكاحل ديالو، الحمد لله غيندوز حتى هو ان شاء الله. كلشي اللاعبين كلهم ان شاء الله يكونوا معنا في الرحلة الافريقية، باستثناء بن عمري اللي في المرحلة الاخيرة ديال العلاج.